قد نفد الماء. هيا نصعد، هيا نصعد لكي نحضر ماء للشرب. اصعد أنت، فقد تعبت من الصعود والهبوط. إني عطشان، أريد أن أشرب. لقد قلت لك تعالى نحضر الماء فرفضت. من فضلك أعطني ماء، فإني سأموت من العطش. إذا أردت ماء فاصعد إلى سطح السفينة وأحضر. أنا لا أريد الصعود حتى لا أوذي من فوقنا. عندي فكرة، ما رأيك لو نثقب ثقبا أسفل السفينة، فإذا أردنا أن نشرب أخذنا منه ولا نحتاج إلى الصعود إلى سطح السفينة. فكرة رائعة، لو نفذناها ستوفر علينا عناء الصعود والهبوط، كما أننا لن نؤذي جيراننا. هيا هيا بنا ننفذها. هيا. ما هذا الصوت الذي نسمعه بأسفل السفينة؟ هيا انهض لنعرف ماذا يحدث. ما الذي تفعلونه؟ إننا نثقب السفينة لكي نشرب. ماذا تقول؟ لا تخافوا، سنثقب ثقبا صغيرا في المكان الذي نحن فيه ولن نؤذيكم. كيف يكون هذا؟ لا بأس لا بأس، ما داموا سيثقبون السفينة في مكانهم ولن يأتوا ناحيتنا فنحن إذا بعيدون عن الأذى. ماذا تقول؟ لو تركناهم يفعلون ذلك لغرقت السفينة. كيف هذا؟ كيف ستغرق السفينة كلها؟ ستمتلئ السفينة بالماء وستغرق بنا ولن ينجو منا أحد. ولكننا نريد ألا نضايقكم بين الحين والآخر بالصعود إلى سطح السفينة لنحصل على الماء. لا، لن تضايقونا، بل سنسعد بكم ونساعدكم في الحصول على الماء. وكيف الحال لو تركوهم يثقبون السفينة؟ ماذا سيكون مصيرهم؟ سيكون مصيرهم كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، لو تركوهم لغرقوا جميعا. هكذا الحياة يا أبنائي، مثل السفينة الكبيرة، لو تركنا المخطئ يفعل ما يشاء فإنه سيغرق السفينة بنا جميعا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.